علامة زيكر الصينية تعيد صناعة مفهوم السيارات الفاخرة وتحدث ضجة في أمريكا، ليس بسبب سعرها الذي يعادل نصف منافسيها، بل بفضل جودتها التي تجاوزت أشهر الماركات الغربية. السلام عليكم أعزائي المشاهدين في برنامجكم اقتصاد العالم. في لحظة عالمية تتسارع فيها التحولات التكنولوجية وتتشابك فيها صناعة السيارات مع الذكاء الاصطناعي والبرمجيات المتقدمة، برزت زيكر 9X كواحدة من أكثر السيارات إثارة للنقاش والاهتمام، ليس فقط بوصفها طرازا جديدا في فئة SUV الفاخرة، بل باعتبارها تجسيدا عمليا لرؤية مختلفة لمستقبل النقل. هذا الحضور القوي لم يتشكل تدريجيا، بل جاء دفعة واحدة مع الظهور اللافت للسيارات في معرض الإلكترونيات الاستهلاكية CES بمدينة لاس فيغاس، حيث اعتادت كبرى شركات التكنولوجيا الكشف عن أحدث ابتكاراتها، وحيث قررت زيكر أن تقول للعالم أن السيارة الفاخرة لم تعد مجرد منتج ميكانيكي متطور، بل منصة ذكية يقودها العقل قبل المحرك. اختيار SES لم يكن تفصيلا ثانويا، بل رسالة واضحة. ففي هذا الفضاء الذي تتقاطع فيه الرؤى المستقبلية، أرادت زيكر العلامة التابعة لمجموعة جيلي الصينية العملاقة أن تضع سيارتها الجديدة في السياق الصحيح. زيكر 9X ليست مجرد منافس لسيارة SUV الفاخرة التقليدية، بل إعلان عن دخول صناعة السيارات مرحلة جديدة تقودها البرمجيات والذكاء الاصطناعي بقدر ما تقودها الهندسة الميكانيكية والتصميم المتقدم. فمنذ اللحظة الأولى لدخول الزوار إلى جناح زيكر، بدا واضحا أن 9X ليست نموذجا تجريبيا أو فكرة مستقبلية بعيدة، بل مشروع متكامل جاهز لإعادة تعريف هذه الفئة من السيارات في العالم. تنتمي زيكر 9X إلى فئة الSUV كاملة الحجم، وهي فئة لطالما ارتبطت بالأسماء الأوروبية العريقة، لكن زيكر اختارت أن تدخلها بخطاب مختلف يقوم على الابتكار والقيمة المضافة بدل الاتكاء على التاريخ وحده. فالسيارة مبنية على منصة هندسية متقدمة تعتمد بنية كهربائية عالية الجهد، صممت منذ البداية لاصطعاب أنظمة دفع هجينة وكهرباء متطورة، والأهم من ذلك أنها صممت لتكون قادرة على استيعاب كم هائل من المعالجات الحاسوبية. هذا الاختيار يعكس فهما عميقا لتحول جوهري في صناعة السيارات، حيث لم تعد القوة تقاس فقط بعدد الأحصنة أو سعة المحرك، بل بقدرة السيارة على تحليل البيانات واتخاذ القرار والتفاعل الذكي مع محيطها. في قلب هذا التحول تقف منظومة ذكاء صناعي متقدمة تمثل العقل الحقيقي للسيارة. زيكر هنا لا تتحدث عن أنظمة مساعدة تقليدية، بل عن ما تسميه الهيكل الرقمي على الذكاء الاصطناعي، حيث تتحول السيارة إلى كيان قادر على الاستشعار والتحليل والتصرف في أجزاء من الثانية. تعتمد هذه السيارة على شبكة معقدة من مستشعرات الليدر وكاميرات متعددة الطيف والرادارات لتكون صورة ثلاثية الأبعاد للطريق وما يحيط بالسيارة. هذه الصور لا تستخدم فقط لرصد المخاطر، بل لتوقعها والتعامل معها بشكل استباقي. قلب هذه المنظومة هو منصة حاسوبية فائقة القوة مدعومة بشريحتين من معالجات انفيديا المتطورة، توفران قدرة حسابية هائلة تقاس بالتريليونات العمليات في الثانية. هذه القوة الحسابية تسخر لتشغيل نماذج ذكاء اصطناعي قادرة على التعلم والتنبؤ، ما يمنح السيارة مستوى غير مسبوق من الفهم اللحظي للبيئة المحيطة. فإذا استشعر النظام على سبيل المثال احتمال وقوع تصادم جانبي، لا يكتفي بإطلاق تحذير صوتي أو بصري، بل يتدخل مباشرة لضبط نظام التعليق وإعادة توزيع الأحمال على الهيكل، بل وحتى إمالته بشكل محسوب، بحيث يمتص الجانب الأقوى من السيارة أكبر قدر ممكن من طاقة الصدمة، في خطوة تهدف إلى تقليل الأضرار وتعزيز سلامة الركاب. ولا يقتصر دور الذكاء الاصطناعي هنا على سيناريوهات الطوارئ،
بل يمتد ليشمل أدق تفاصيل تجربة القيادة اليومية. ففي حالات الريح الجانبية القوية، وهي من أكثر العوامل التي تربك سائقي السيارات الكبيرة، يقوم النظام بتحليل اتجاه الريح وقوتها في الزمن الحقيقي، ويعدل استجابة نظام التوجيه والتعليق بشكل تلقائي للحفاظ على ثبات السيارة واستقامتها، ليشعر السائق وكأن السيارة تسير على مسار ثابت غير متأثر بالعوامل الخارجية. هذا المستوى من التكامل بين البرمجيات والأنظمة الميكانيكية يجعل زيكر 9X أقرب إلى كائن ذكي يتفاعل ويتكيف، لا مجرد آلة تستجيب للأوامر. إضافة إلى الشكل غاية في الروعة، على صعيد الأداء تكشف هذه السيارة عن أرقام تضعها ضمن مصاف السيارات الخارقة، رغم حجمها الكبير ووزنها الذي يفترض عادة أداء أقل رشاقة بفضل نظام الدفع الهجين القابل للشحن الذي يجمع بين محرك احتراق داخلي عالي الكفاءة وعدة محركات كهربائية قوية. تحقق السيارة تسارعا من الثبات إلى سرعة 100 كيلومتر في الساعة في زمن يقترب من 3 ثواني فقط. هذا الأداء اللافت لا يأتي على حساب الراحة أو السلامة، إذ حرص المهندسون على ضبط أنظمة نقل الحركة والعزل الصوتي والتعليق لتوفير تجربة قيادة فاخرة وهادئة في الاستخدام اليومي، سواء داخل المدن أو على الطرق السريعة. من حيث المدى والكفاءة، تقدم زيكر مزيجاً عملياً يجمع بين أفضل ما في العالمين، فهي قادرة على السير لمسافات طويلة بالاعتماد على الطاقة الكهربائية وحدها في الاستخدام الحضري، ما يقلل الانبعاثات ويعزز تجربة القيادة الصامتة، بينما يضمن النظام الهجين مرونة كبيرة في الرحلات الطويلة دون القلق من نفاذ الطاقة. كما يدعم نظام الشحن فائق السرعة في استجابة مباشرة لمتطلبات المستخدم العصري الذي يبحث عن الأداء العالي دون التضحية بالوقت أو الراحة. التصميم الخارجي للسيارة يعكس بوضوح هذا الطموح الكبير، فحضور زيكر 9X على الطريق يلفت الأنظار وخطوطها الواثقة، لكنها في الوقت نفسه لا تبدو متكلفة أو عدوانية بشكل مبالغ فيه. الواجهة الأمامية المستوحى من مفهوم الشلال ومصابيحها العمودية ذات التوقيع الضوئي الكريستالي تمنح السيارة هوية بصرية قوية يمكن التعرف عليها من النظرة الأولى. الخطوط الجانبية المتوازنة والعجلات الضخمة والتفاصيل المعدنية الممتدة على طول الهيكل تؤكد أن هذه السيارة لا تخجل من حجمها، بل تجعله جزءاً أساسياً من شخصيتها الكاريزماتية. في الخلف يستمر هذا التوازن بين العملية والفخامة، فالمصابيح الخلفية الكريستالية والباب الخلفي المنقسم يضيفان لمسة من التفرد مع الحفاظ على سهولة الاستخدام في الحياة اليومية. كل عنصر في التصميم يبدو وكأنه نتيجة حوار طويل بين المصممين والمهندسين بهدف الوصول إلى صيغة تجمع بين الجمال والوظيفية دون تناقض. لكن إذا كان التصميم الخارجي يفرض الحضور، فإن المقصورة الداخلية هي المكان الذي تتجلى فيه فلسفة زيكر بأوضح صورها. فور الدخول إلى السيارة يشعر الركاب بإحساس من الهدوء والسكينة ناتج عن استخدام مواد طبيعية عالية الجودة، وأكرر عالية الجودة، مثل جلد ناب الفاخر والأخشاب الطبيعية المستوحاة من الطابع الإسكندنافي. هذه المواد لا تستخدم للزينة فقط، بل لتشكيل بيئة مريحة تشجع على الاسترخاء وتحول المقصورة إلى مساحة معيشة متنقلة أكثر منها مجرد مكان للجلوس. الواجهة الداخلية تعتمد فلسفة توازن ذكي بين الشاشات الرقمية الكبيرة والأزرار الفيزيائية، فبينما توفر الشاشات واجهة تفاعل متقدمة للتحكم في أنظمة السيارة والترفيه والاتصال، تحتفظ زيكر 9X بأزرار حقيقية للتحكم في الوظائف الأساسية، خصوصا تلك المتعلقة بالراحة والمناخ، في محاولة لتقليل تشتيت السائق وجعل التفاعل مع السيارة أكثر طبيعية وبديهية. الشاشة الخلفية القابلة للحركة التي يمكن سحبها للأمام أو الخلف تمثل مثالا واضحا على كيفية توظيف التكنولوجيا لخدمة الراحة دون تعقيد أو استعراض فارغ.
من الناحية السوقية تضع زيكر X9 نفسها في موقع استراتيجي بالغ الأهمية، فهي تقدم مستوى من الفخامة والتكنولوجيا يقترب بل ويتجاوز في بعض الجوانب ما تقدمه علامات أوروبية مرموقة في فئة الSUV الفاخرة، ولكن بسعر أكثر تنافسية خاصة في السوق الصينية. هذا المزيج من الأداء العالي والتقنيات المتقدمة والسعر المدروس يجعل منها خياراً جذاباً لشريحة جديدة من العملاء الذين يبحثون عن التميز والابتكار دون الارتباط بالعلامات التقليدية. فأهمية زيكر 9X لا تكمن فقط في مواصفاتها أو تصميمها، بل في الرسالة الأوسع التي تحملها، فهي تعكس التحول العميق الذي تشهده صناعة السيارات العالمية، حيث لم تعد الريادة حكراً على الشركات الغربية أو اليابانية، بل باتت الشركات الصينية لاعباً أساسياً قادراً على الابتكار والمنافسة على أعلى المستويات. كما تظهر بوضوح كيف أصبح الذكاء الاصطناعي عنصراً مركزياً في تعريف مفهوم السيارة، ليس كوسيلة نقل فقط، بل كمنصة ذكية تتفاعل مع محيطها ومع مستخدميها. في المحصلة يمكن النظر إلى زيكر 9X بوصفها أكثر من مجرد SUV فاخرة، إنها بيان تقني وثقافي عن مستقبل النقل، يجمع بين التصميم الراقي والهندسة المتقدمة، ويجمع الذكاء الاصطناعي في قلب تجربة القيادة من السلامة إلى الأداء ومن الراحة إلى التفاعل اليومي. بهذا المعنى يبدو أن هذه الشركة الصينية زيكر تريد أن تحجز لنفسها مقعدا من بين أكبر 5 شركات في العالم صناعة للسيارات الفارهة وباهظة الثمن، التي أصبح الصينيون الآن يركزون طاقتهم في تصنيع هذه الفئة. فهل تعتقدون أن السيارات الصينية يمكن أن تحجز لنفسها مكانا من بين أكبر 5 شركات من حيث صناعة السيارات الباهظة أو الفارهة أو كما يحلو تسميتها، مثل ما فعلت ذلك في السيارات الاقتصادية والسيارات الاعتمادية التي ألفناها، والتي بفضلها تمكنت الصين من أن تغزو كل شبر في هذا العالم، حيث كما نعلم جميعا أن صناعة السيارات في الصين هي الأكبر في العالم، هي مصنع العالم من حيث صناعة السيارات، فهي تنتج أكثر من 30 مليون سيارة في العالم، وهي بذلك تنتج أكثر تقريبا من 40 أو 50% من الإنتاج العالمي من السيارات على الكوكب. وهذا جعلهم يأخذون بزمام الأمور في صناعة السيارات، خاصة صناعة السيارات الكهربائية التي أصبح الصينيون فيها رقم 1 على العالم عبر شركات مثل BYD وجيلي نفسها، التي تحتل المرتبة الثالثة عالميا بعد تسلا. الأولى BYD، الثانية تسلا، والثالثة جيلي صاحبة علامة زيكر موضوع هذه الحلقة. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبك هذا النوع من المحتوى فاشترك الآن في قناة اقتصاد العالم حتى تفهم كل الثورات التقنية التي تحدث في عالم التكنولوجيا اليوم.